يوتيوب انت بتعمل؟ 60 FPS 60 ميجا بت، بقدرش اعمل 60 ميجا بت انا. Fuck no. What? بس 2 ميجا بت بقدر اعمل. Going to be weird يعني. ايش عم تحكي عن ال recording؟ اه. هات نجرب. Radio Gaga, Radio Gaga, Radio Gaga. Queen حاطين، شو اسمه عندي بالجراج، Queen. ابصر اذا فوتنا على نفس ال server. شوف عندك ال server ملان ولا شو وضعه؟ Momento. Momentos. 16 واحد. ايه تعال علي، انا في هنا 3، 2 غيري. عايت. تعال بهذا الوقت انا بروح على ال weed. ال office. Okay. Skull Crusher؟ لا مش Skull. Skull Crusher. Oh man. شوف إذا كان ال stream شغال مش شغال. اتصل لي. يا عم بجرب. Okay, never mind. Hello there. امان عندك. Clicking on my stream. لازم اعمل Alt Tab عشان اشوف. ايش تشوف الشدور؟ لسه على التليفون. فيش، دورت. فوت على my channel. ما فتت، لحظة شوي. ب Twitch. انت بتعمل ب Twitch، انا بيوتيوب. في شات عندي. ايش؟ اها، يا انا شايف حالي live. Nice. Window بدل لسه. Don't ask Apply. how I Motherfucker. In Twitch myself. ببعث لك invitation لل club. Cool. بعت للكل. إيه، تفضل هات. شوف هذا بعت لي وداع بقول تلعب جولف. مين؟ واحد اسمه ريك 3 R. ايه صار يعني انه بعتها للكل. Recording, what the fuck, no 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 no، مش recording، broadcast. انتبهتش. Nice. اسا انا live. هلا هلا، اتذكر الكباسات. يا الله. Okay. وصلك وداع؟ بدي يجي يقتلك. مين؟ في طلع على الخريطة. مين هذا؟ شفته طاير لعندك، قلت هذا اكيد نازل. كبسة. بس بالنا دول. يا. I'm so goddamn dead. ما بقدرش العب مع البشر انا. Be right back. بعدني عايش. متت. بس رجعت. Oh my god. بدي اجرب اعمل له kick. لا مش حاجة تعمل له kick. انا يعني عندك. ايش انت ب break؟ بعرفش ليش هيك اسا. ده شو اسمه؟ بعتلك invitation كم مرة. Okay, accepted. طب تعال wheat farm، بيع السخرة. معك أسلحة وكل إشي؟ لا معي. Loaded. جرب اسوق FP first person، العب first person. يلا تعال. Welcome to my wheat farm. Nice. Now هات نشوف. أول إشي نعمل sell stock. 252 ألف دولار ال deal هذا. ان شاء الله بس ما يكونش كتير يغلب. All right, these drops are only accessible by seaplane. Products loaded up and ready to go when you are. طب نروح وين الطيارات. شايف وين؟ يلا let's go. عندي ال path محل تاني. انا never mind. لا افتكر تغير بس لما طلعت لفوق. من حد بعد. Disorienting على الاخر. First person. في حدا بيلعب first person؟ في حسب ال mods DLCs mode هاي في مجبور تلعبها. شو اسمها هي؟ Zombie Apocalypse. عاملين GTA Zombie Apocalypse هيك اللعيب يعني اونلاين بال role play مجبور تلعب first person عشان تشوف منيح. اليوم شفت واحد عم بيلعب اليوم. عندي ال bitrate fucking bad شو اسمه بال stream. عم بعمل انا 2 mega bit upload، بشوف انه مش عم مش smooth ال FPS online، يعني انا هيك شايفها بصراحة. لحظة، انت تحت صرت؟ Enter طلع صخرة كول. ايش هاي plane؟ تعال تعال هون صخرة كول في إيه. Okay بدك تطلع بطيارة. Okay بدنا نعمل drop لل هاي للخومر. كل طيارة فيهن 5. Yeah. انا داخد ال drop من يعني نقول من الجهة الشمال. بقى كل واحد عنده drop بشكل. انا وياك مش نفس ال drop. ودير بالك يا fly low as possible عشان ال cops ما يلحقوكاش. فاللي بخلص اول من ناحية drop. Okay. طيب انا ماخذ ال ايش؟ هدول الصفار؟ انت عندك نقط وانا عندي نقط، مش نفس النقط انا وياك. Okay. بفكر يعني. فلما تيجي فوق الازور اكبس كباس على اليمين، السهم اليمين يعني، عشان تعمل drop لل مش لوحة. Drop انو كباس بال game بال Xbox. بعرفش، بس انه ال click على اليمين اللي بالسيارة click على اليمين هو نفسه. بفكر لا بعرفش اذا باليدين اشي تاني، بس هو بقول لك يعني بكتب لك تحت when deliver the wheel. هاي فيها ربحة منيحة 262 ألف دولار. بيطلع لك الكباس على ايد الشمال من فوق بالزاوية، بقول لك انه كباس تكبس. مش تحت. Okay. اخر مرة عملت دول deliveries كنت لحالي، ذبحت. تخيل اروح الطيارة افضيها ارجع اهدي حتى ديك الطيارات، ولسه اخذنا الاغراض. في عندك drop بالبحر everywhere. وصلت لاخر الدنيا عشان نص البحر في كان drop. شنقلت شنكلها. شو بقول لك just cause شنكلها يا اخي. هاي السفينة بقول هاي السفينة لازم شو اسمه يكون في flare. Have some flares there. كده اطلع من ال كده الف. ليش تطلع من شو؟ لا بدي الف اخذ اعمل اقرب على السفينة. مش حاجة تقرب، بس امشي فوق ال flare وزت الورقة. فيش حاجة اعمل landing. لا لا بتعمل drop، انت بتعمل drop للحافلات. ايش ال drop؟ تكتب لك فوق على الجهة شمال. عم بدور على الكبسة. ايش؟ ما عملكاش pop up؟ كمان fly قبل ما افوت بال fuck. نيو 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 نيو. This is bad, this is bad. هذا انت؟ مش عم بخليني اطير. قادر اطير، طفى. كيف بيطيروا؟ I'm stuck. I suck at this. بديش تطير. شو بديش تطير؟ ايش انت كيف بتطيرها؟ عادي بتمشي بال انت عم تشتغل بال gamepad يا زلمه، ال gamepad زي سورمايتي، ما بعرفش الكبسات فيها. ايه بس بال keyboard كمان ماشي عادي، مش بديش ترفع. وين على الارض ماشي؟ ولا بالمي؟ بالمي بالمي. It doesn't want to lift off. فيها مسافة منيحة. كيف بتطيرها مع عادي بكبس W بمشي بسرعة وعلى أسهم. أسهم بتطلع التليفون. جرب shift control shift. هو طفى طيب، كبس كباسات وطفى الطيارة، يعني زي هي بمتسف بس هيك بتمشي على الأرض على المي بس بتطرش. ما ينفعش تطفيها بدون ما تطلع منها. مش انه تطفي تطفي شاري، بس انه استنى شوي. No. اجي اجرب. بتستعمل shift؟ لا انا بستعمل اسهم، ما هيك عندي. بقول لك جرب تستعمل shift، بعرفش اذا عندك معايير على shift. لا فيش، مش معايير اشي، انا ما قدرتش اشي بالمكريدت يعني عادي. انا بستعمل W A S D. هاي السرعة، هاي ال acceleration وال بس بس بكبس A و D بتزيح شمال يمين. بس هاي ال A D مش هاي A D، هاي شمال يمين، بس هاي مش roll. وين عندك؟ عندي اشي تاني. A D هاي بيروح شمال يمين، بس في عندك roll للطيارة. ما بتعملش غير يعني. Okay. 8 4 5 6. ايش شو هاي يعني الكباس اللي بينزل اللي بيعمل drop؟ بيكون 8 base اللي بينزل السهم على اليمين بيطلع لك، بيعمل لك pop up من جهة الشمال. هسه شفته شفته. Done. طيب رايح على اللي بعده. كان رايح اجيب الطيارة الثانية. بس عرفت ليش؟ قصة البطارية بالخرا. ليش؟ بال gamepad البطارية خلصت، عشان هيك مش عارف اطير الطيارة من بيت. طيب انا بكمل بالماكلات. طيب معايا بقى عندي بطاريات، بس خالص ال mission بعملها. هاي تاني واحد لسه كمان ضايل لي كمان 3 بخلص. اللي خلصت البطارية وانت بالبحر. ليه؟ انت بالهوا لو انه خلصت تنزل الطيارة بتتفجر. ليه معك مصاري؟ كيف افحص هسه؟ بس عزيت مرة. 56,000. بسلم معك سنتين هدول. فكر بعزقت اخر مرة لما كنت بال GTA، مش من رحت فين على ايش حطيتها؟ افتكر يمكن استعملت، جربت اعمل upgrade للسيارة وطاروا المصاري كلها. رايح على اخر وحدة. كل ما اعمل هاي ال mission يكون في ضباب باقي خبايا. هيك. Oh shit. طلعت فوق ال انا عملت air violation، لازم استعمل شراء. لازم استنى. مرات من فوق مطار، بس بقدرش اعمل نزل drop الا ما البوليسية. استنى تروح العلامة كس. بقول من وين اجوا البوليسية علي انا؟ طيارة. كمان walking. Take it off. ايش Take it off. ليش تروح؟ Lose the caps، انا بنص البحر، شو lose the caps يعني؟ لا ما عشان في بوليس حدهم. غرزت بالبحر. شايف هي ضوعته. Dropping my package. Help deliver the way to the drop off. هذا اللي عملته. لا لا خلص يعني بضل علي انا كمان 4 drops وبخلص كله. رحت اخذت الطيارة الثانية. ليه؟ في 3. 3 طيارات. انا I will ditch it، انا امشي معاك. الصبابة. ولا ممنوع اتركها؟ انا بصير بس we drop off the shit. So you need anything. We getting that shit. طرت بال first person. كيف كان؟ It was cool. لا هيك مبين كلها بولك من قريب، ال textures مش قد حلوات. هاي detail هذا اللي بتعرف انت متعود عليه. هيك لقيت unique pickup truck هون. وين لقيته؟ وين هو؟ انا out of nowhere حد ال ammunition store فيه هيك ال side mirrors من قدام حد ال rim، شو اسمه العجال القدامانيات. هذا هذا يعني معي ايش اسمه نوع rare ولا شو؟ حسب شو اسمه التصفيات اللي عليه. عليه شو عجال كبار هيك مصدي ولا؟ مصدي. في منه rare بس بكون عليه حديد من قدام واشياء هيك، بتلاقي عليه تصف يعني مبين عليه انه مش it's like somebody created it، يعني حدا عمل له. في له هيك زي عارف. وفي pickup truck كمان GMC هون كبير. Never mind، باخذ هذا بنشوف اذا كانه. قديش اخذت؟ 30,000 ليرة. لا اكثر. بعرفش قديش، انتبهتش قديش المصاري اللي زادوا يعني. لا صار معي 86,000 لسه. 30,000 اخذت. 30,000. كثير منيح. فكرت ينتهي اقل انا. انا بتعرف اقل من 30؟ ما هو حسب deal. اخر مرة لعبت بس انت حكيت بتربح 200,000. 200,000 لل business. للعيس. للعيس. Cryptocurrency received, so I guess we have a sale. Transferring. اخر مرة عملت مع عمر، ليه بسألك؟ عملت معه كم من deal، كنت 4 3 4 5 10 هيك. يعني جاي لعندك. نروح نعمل resupply لل business. هاي. نشوف شو البنك كأنه سكر. Currently have insufficient dollars to make deposit. Okay، فاتوا دغري على البنك يعني. وينك انت؟ ال ammunition store. جرب افتح ال. وينك؟ هي هاي. لا عادي. جرب اشغل ال broadcast كمان دور. زلمة انا ما حبيتش تويتش لانه كان كانش broadcast هو سلس يعني. كيف؟ يعني انا اسا مثلا باليوتيوب عم ال broadcast تبعي 720. وانا عم بسوي 720 عادي. بس انه هلاك ماشي كل شيء صار. بس ال broadcast بيكون شوي grainy، ك noisy، ك pixelated. حاسس حالي بالحارة. ولا سمعت قام جعير؟ مين هذا؟ مرة. لا. ذكرتني بهاي الغنية اللي حضرتنا اياها اليوم. يا مشترى اجا. انك عربي عمل المشكلة. Fuck the police. إيه؟ Oh shit. سمعتوش ايش؟ ولا؟ سبلني. ايه انا حكيت. باللعبة. في desync كبير عشان هيك مش سامع عنه. يمكن تسمع اشي وانا اشي، هذا الله اعلم. ما شفتك خبطت كتير بالحيطان ودنيا. اوف عندك lag اخو شليتي. يا sensitivity. وينك انت هربت؟ جوا جوا، فوت لجوا. اجيت عملت دعم كنت invite all لجوا بس ما فوت دعم ال resupply. المخازن steal supplies. حاضر حاضر. Yeah, so these supplies came in with a bigger shipment. You're gonna have to dig through the crates to find what we need. When you do, bring them in. Resupply. These supplies delivered from the business. هاي فيها طخ. فكرت يعمل لي شو اسمه هاي، تروح تعمل ايش هدول ايش هدول. شايفين؟ مالك؟ طلع وراي. Mexican. Mexican. طيب من جهة اليمين عندك transvestites. إيه شو اسمه هذيك المرة وانا عم بلعب لقيت واحد حريدي. Penguin. عم بقول فكرتها glitch، بالاخر طلع عن جد خبط بالحيط. خبطت، ما هذا الحمار خبطنا. It's time to drive like an Arab. Air؟ عرب يعني. Arab. Yeah. ينسي. ال shortcut هذا. ايوه بزمر هذا، ناقصني حدا يزمر لي كمان بال game. كفيش بالشارع بزمروا لي كل يوم. بدي شو بدي اعمل شوية revenge. كل ال assholes اللي بالشارع بيزيحوليش، فايتيني على ال lane الشمالي وبال ماشيين ل 100 كيلومتر بالساعة. Wasting my fucking time. فات بالبراميل. البغت العاطل لبس فيه. اجرب هذا ال high caliber. What the fuck? واحد عم يسبسب. يلا هلبت ليك. المطخ. بس طخ هيك بتنط بتهز. حسيت. بس بتطلع على ال front كيف لقى العجل كيف لاوي اللي هو العاطل. ماكل هواي. Oh shit. حضر حالك، حضر حالك، هون في army يمكن. Okay. إذا قنابل يعني ولا شو؟ ما بعرفش اسمه، شوف شو بنلاقي هون. يا Okay. Oh shit. Destroy the crates. في crates نكسرين او بدنا نعرف which one is which one. وينها؟ هيا جايب كمان سيارة. فيش حاجة سيارات، crates جوا بالله. بس في عندك شو اسمه؟ عم استعمل خصوصي silencer؟ لا لا هذا هيك صوته. عشان تتعمل auto focus قص امك. We have cops too. هذول الاثنين. ليش زي الدخان يعني؟ بدك تكسرن عشان تتأكد انه اذا في كومر. هاي فيها كومر. انا معي crate كبار، معي خومر. يعني نقدر نطلع؟ لا لا في بعد واحد. بعد كمان crate واحدة اللي فيها خمرين. عم بدور فوق بالطابق الفوقاني. يعني بس تكسره بتشوف بالخريطة اخضر. يا وين تحت وين انا؟ بقدر انزل؟ تعال. خلصنا؟ بدك تاخده بس. تيجي وين انا تاخذ ال يعني جاي. وينك انت؟ تحت تحت على الاخر؟ بالارض. floor تحت من كل. يا نزلت. نطيت؟ زدت حالي. هون هون. ايوه. هلا. اخذتوش؟ اخذتو. طيب يلا. اول شي خلينا نعمل loot لل corpse. تعال نتخبى نرجع محل بعيد عن ال vision area تبعي. لا فيش عندي sirens بال map. مش الحين بوليسية. انا راح. لا لا. طيب تقدر تحمل حالك ويلا تروح. انا بلحق بس السيارة. اركب معي بالسيارة نطلع مش مشكلة. إذا بطلع معك رايح يلحقوك هنيك. ساعتها طيب. يا خلص راح. تعال. لا هاي السيارة مش منيحة. كسر. مش نفسها، لانه قبل بمرة اجيت مع عمر لهون يا زلمة، كنا محتاجين. وين رايح من الجهة؟ هيك الإشارة عندي. Okay. ايه اجينا لهون مع thermal suit و ايه thermal vision sorry. كان Black Ops عادي. حسيت حالي Call of Duty. لا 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 مزبوط. انا مفرجيني اشي وانت اشي. لا انت رايح محل غلط. مكتوب deliver the supplies to the business وحاطين لي الإشارة. عم بفتح إشارة صفرة. عم بفتلك المنطقة كلها وعشان هيك. فات اطلع من هون. يعني انت كنت حد الكنيسة للبلد، فتلك الفتلة عشان هيك. انه في ميونة؟ تمام. No no no. يا رب ما احنا شو كنا لازم ناخذ؟ على فكرة بتقدر تزمين من عندي موتورات. سيارة. سيارة فيش عندي، بس تقدر تزمين موتور من الجراج تبعي. كبسة واحد. هذا Hoover Dam. الدبابات. Bada bing, bada boom. Bada bing, bada boom. يا هدول motor clubs. اذا بتروح لغاك بتغلط بالغلط تدفش واحد كلهم بيسحبوا عليك فرد. وش تخلص؟ اصعب من ال gangsters طبعا. ده gunslingers. Motor club. Move your ass. Perfect. تعملك شوية motorcycle revenge ولا مش جاي بالك؟ We got what we need. ولا خلص؟ شوية يعني. Too much. تعرف بتروح بتهجم على ال motorcycle clubs تاني، مش لعيبة، AIs يعني. Okay. هات نشوف. ريدر. تحب اظبط لك الوضع؟ عم تغيروا الوان الاواعي؟ تعال تعال اركب وراي، نروح على ال لا تمام. Skull Crusher club house. نروح على ال club house عشان اشوف شو في اشياء نعملها. ممكن نروح نسرق كثافة club house، motor club الثاني. نهجم عليه نشوف. على فكرة اللذيذ بهذا ال motor club هي هون انك انت بتقدر يكون عندك 7، انه تكونوا نكون 7 اشخاص مع بعض، مش زي ال CEO 3 بس. اذا بدك فوق في تطلع تشرب. في weapon of choice، في cracked. طلع في عندك في هون 3 missions. نروح نضرب wanted squad، او نروح نسرق safe نعمل لها crack لل safe، او gun running نروح نعمل bust، crew bust major arms deal، نعمل bust على arms deal خرب لي اياها. اللي بدك اياه. هات نعمل هيك، نروح. ايه على فكرة بما انك بال club house خذ لك اي موتور بدك من هدول، تقدر وانت على الموتور تسحب تستعمل سلاح، مش فرد، سلاح سلاح. يعني تعرف، او تضرب باجريك او بايديك. بقول لي exit warehouse. طيب اطلع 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 على ال exit warehouse. بس بقول لك إيه، اكبس M. في عندك فوق motorcycle club، اجي club. اكبس فيه request motorcycle. انطاك اشي؟ Nice. أو الاصفر هذا حاله ما طلع عندك. شايف كيف؟ لا انا مش قاعد وراي يمكن عشان تعمل هيك. طيب يلا let's go. Let's go kill those kids. هاي shotgun. wow. قرر وينك تروح يا زلمة. ايش مش مبين عندك؟ بلا بس لفوق. لازم نروح للجهة المعاكسة. ديك اللعبة بتعطيك انت اشي وانا اشي؟ ما عرفنا يعني. انا ماشي وراك يعني. يلا. لو تطلع من ال lane قول لي. بصير اقول لك شو بدي اعمل. فكرة بالهالوين هذيك السنة بعرفش زي السنة حطوها، كنت تشتري تعرف زي ال Harley تعملوا skull head و zombie، اشياء حلوة لذيذة. انا صراحة السنة ما فيش معي مصاري، انه معي 1.5 تقريبا، بس بدي اشتري فيه كمان business عشان اطلع مصاري. Another business هون على اليمين، هون على الشمال. علم عندك ولا بعده؟ لسه لسه باين. وين رايح؟ هذا شارع عندي عم بتقول لي ارجع لورا. What يا قدامي؟ ما عرفني يا خاطر الشارع مش عندي، مش بس المحل. يلا take out the target. يا مش مفرجيك النقطة. انا go to Los Santos Golf Club هيك مكتوب لي. لك لازم انا اروح محل تاني. معناته روح يلا. بعرفش اول مرة بعملها هاي الشغلة. انا لازم ال head يكون بمحلين. Man راح ياخذ لي وقت شوي. Okay استنى. لا بلش انت، شو افتكر هيك المقصد يعني. Two locations. معقول. اسلمها. طب بطلع على الجبل يعني مش مشكلة. اوه قتلوني. Damn. ما لحقتش، اذا بس فتلوا وجهي شافوني دغري طخ. ايش بدك تعمل respawn؟ عادي فيش، it's unlimited. هي بتعرف business مش ايه chance انه بقدر اطلع على الجبل كله. اخترت كتير وقت. النزل يا راح اموت. وين المطار؟ ايت وين المطار؟ ايت صار تحت. قتلته. الثاني عندك مبينة الضرب المنطقة الثانية. وين رايح على Los Santos Golf Club؟ ايوه. لسه بينت عندي. طب ليش هيك؟ كأنه كل واحد there's two targets. طلع تحت لسه. احرق ديك الشغلة، شحطك على محل انت مش لازم تيجي عليه شيء. ياه. اكلت فشك بطيزي انا لسه. انا عم بجرب اطفي. اجرب اعمل زيك، اخذ shortcut واطلع على الجبل. انه اجى الوقت انه اشتري dirt bike. هيك شغلات. بدها طيارة هاي الشغلة. يفوتوا طيارات وشغلات من كيف باللعبة. مش انسى. بدنا نجمع شوية مصاري عشان نشتري كل الاشياء الحلوة اللي حطوها. بينفع يعني اذا بتشتري shark card $20 اشتري كندرة فيه. اوه يا ابني انت مكيف، عايش حياتك بال قاعد عم بطير يا زلمة، عم بفوت بسيارات مع عواميد. عم تعمل احلى show لل viewers. اي view؟ صفر view. ال rating ب A24 اعلى. مو لانك انت بتحضرها. يا وصلت عند الخرا. دير بالك، في بكون دائما عندي backup مشليتي اصدقاء. ايه Russian embassy. ايش؟ لا باخذ ال sniper وبنزله خلص. بعتوك. كيف بقدر افوت؟ لا بدك تلاقي بعتوك عند ال Russian embassy خصوصي. هذا ال golf area فرشو. يا حبيبي فوت بالشجرة. يا ريته قتلته. ايش لازم اخذ اشي؟ خلص لا ما خلصت. You can't smoke him however you want, you gotta follow orders. خسرنا. ليه؟ لانه شو ما ربحناش منيح، لانه كتب لك تحت لازم تقتله بطريقة معينة. Fuck. لا بس هذا mission passed يعني، بس ما اخذناش ال full money بونص. طب طب نروح نعمل كمان واحد. Okay. انت لسه كمان بتعرف هذا الشيء؟ ايه؟ لسه عرفت ان يعني ما بعرفش، انا اول مرة بعرف انه لازم اقتله specifically. بعرفش انا، ما هو كتب لي، انا عندي كتب لي في بارودي ورا المحل، خدها ال gift. انا فكرت بقدر استعمل ايش بدي. استعملت. طب يلا another one. ولو دفعت $4800 اسا utility. Too much. يعني ربحت 6400، حطيت 4000 دولار utility. What the shit. نشوف وش التاني. في عندي تعمل security detail for rescue operation for some fool who got him. Wow، هاي السيارة منيحة، بس يمكن تجيب اسرع ما اخذها. تبقى اجيب لك اياها تشوفها. Okay. سرقتها بالشارع. وينك؟ برا. شوف. لحظة. اوه ما ينفعش بس تحطه بالكراج. بس بقول لك too. بقول لك كثير يعني ثقيلة لإلنا، لأشكالنا يعني. طيب. اكبس F11. شو؟ انت hold F11، شوف شو بيصير. بفتح الطاقية. Okay. طيب اصلا ما ينفعش نعمل اشي عشان بيعمل cool down عشان enter. بوليسية؟ ايه. بوليسية عم يلحقوك؟ لا. ثواني استبين اعمل. You all look thirsty. لا في هون شغلة كمان. طلع شوف. Getting high. ايش؟ تعال وين انا واقف، طلع شوف في هون على الحيط هون هون. dictator. شايف صورتك؟ وين؟ يا هون هون هون، طلع وين عم بعين. يا صرت واحد مع لحية. ايش اسمه طاقية؟ تحته ايش في؟ هاي انتي. هاي تموت تبعتك، هاي تموت تبعتي فوق. Nice. Why you're dancing around like that when you could be shit kicking or making money? Shit kicking. هذا اشوف تحت اذا فتحت ال mission ولا لا. لعب darts. يلا سباش بعدين بنعمل mission. هات سباش Skull Crushers. ايش عم تعمل تغير يعني؟ لا لا بس it's good. فكرت يحط شو اسمه Foo Fighters، Red Hot Chili Peppers. يلا مش قابل. يعني number of games 1. Unavailable darts is already in progress. yeah انا زبطت معي. كنا كل واحد لحال. معقولة. لانه كتب لي انه player is ready. You all looking for something? عم بيلعب كانه لحاله. Go get on the dark web. لحاله؟ Or get blackout drunk. Do something. ماشي. So long. بدوش يكبس عيشي عندي هون، يعني باجي اشرب. What's it gonna be? What? I'll keep a seat warm. What you want then? هسه طلع من العلقة اللي كان علقان فيها. بدوش. Bye. Is weird. تعال شوف ال mission. تعمل mission؟ يلا. Kung Fu Fighting. Yeah, let's go. بس اطلع لبرا. Cool. You down for this rescue operation? The dude's being held over in Grapeseed by some crystal الواحد لازم ياخذ vehicle. Pay you, then pay them. مفضل يمكن نروح على نفس المحل. طلبت مطار. يلا قوم عبي التليفون. ايش بالتليفون؟ واحد بيحكي معي من الجانج تبعي. بس انا اجرب اطلب كمان دور. حط ام motorcycle. لازم افوت جوا واخذ واحد. لا ما ينفعش تاخذ من جوا. تكاش. لا لا لما اكبسها بضويل وبيطلعوا لي الضيات تاعون المدخل. لا لازم اعلم. What the fuck، وين فتت السنة؟ Never mind، بطلع معك. Come on with the fucking cutscenes. يلا مكتوب go to O'Neill's ranch. Okay صبابة. هناك على اكيد راح يكون في حرب عادي، نروح نعمل rescue لواحد. مالك وقفت؟ لا لا جرب حط شو اسمه سلاح white. ايش سلاح شو؟ بنفع. جرب اضرب فيه بنطيط. لا اكبس left click تقوم عنه. لا انت ماشي، فكرتك وقفت. وينك؟ في كباس، كباسات مش بعرفش اذا على الفارة. بعرفش اذا على الفارة في كباسات. نسيت انه كباسات بالضبط وين. انكسر. كباسات غريبة هيك وين. معايا رينج بقى مش مشكلة. اوه يحولنا بالمسلمين. شيت، فكرت بال missions بيطلعوش. انا مش، احنا مش ب mission، احنا العادي. Fuck. هيك عمل لي هسه يعني الخريطة هاي وال GPS مشانين Waze اشكره. شغل محلي. عمل لي فتلة. ده. لا انت ماشي على الشارع دغري هسه بتوصل كنت على الشارع الفوقاني، انا كنت على الجسر، نزلني عن الجسر ورجعني لهون. اوعك اوعك وليش قدامك؟ يلا امشي. اه مش لازم تفوت هون يعني. لانه هون بده يطلع يفوت على ال ranch. هون لسه some rednecks. ايه بالضبط هيك بتشوف ناس. كنا لازم نيجي ب pickup truck. Yep. عمالين وين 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 وين. لازم تحط غنية فيها بانجو. يعني هون عبد حالك. هذا البيت اللي على بالك من جوا يمكن قاعد بال basement. ايش كيف لازم نقتله؟ بدناش نقتله، ننقذه. شايف طلع كبر على البرندات قاعدين. طيب ايش لازم نوقف هنا؟ ان شاء الله بس ما يعملناش. يلا يا في واحد جوا. Yo shit. انت مو شايف حدا يعني؟ اه يا من الشباك. We got a bleeder. Go to hell! Shit, Dick! تعطيك suppression fire. If I was you. هون بتفوت هون. Take cover, everybody! فوق. Going back to your wussy daddy. دير بالك. Look out! All just in the clinic. We got hurt bad. You motherfucker! Get cover! Yo headshot بال shotgun. Are you crazy? Damn! Hey, shitbird! انت جرب اشي تاني. ايه بالجد. You bleeding asshole! تقتلهن شو اسمه تقتل ال hostage بعدين. لا ال hostage بس برضه جوا. ولعت نار. ولعت. هون هون يمينك دير بالك يمكن. Shit, Dick! ياتو برا. ما ماتش ما ماتش. مين هذا؟ مات. ال target كان لازم نقتله؟ لا لا واحد كان You برا. are a piece of shit! ندور عليه. Look for the هياتو. مش تقدر Gracias. نظف لي الطريق عشان تحت؟ انه بدنا نطلع فيه لبرا نهربه. طيب خليني امشي قدامك. يلا. Shit. هون. لا لا هي هون لسه. Yeah. ثلاثة. في واحد برا. Fuck you! I need to reload! No! خليك نمسك وجهك قبل ما اطلعه. فيش هون سيارة. Dipshit! حبيت كل منطقة غاز. تعال يلا امشي. بدي أعمل طب بس. اطلع انت وياه، انا بكمل لحالي. جرب اعمل تزمين موتور، جرب لسه. Yeah spare موتور. روح على سبال حالك. او بلكي بدك ايش ما هو عشان هيك بعد مش متحرك. Back up لانه هذا ظهره مكشوف. Let's go. هون بدي اطلع يمين اعمل لا لا حول. هذول على موتورات. انت لاحق وسيتها بطخن. هاي الموتورات معنا سرقت هذول. إذا بضلك ماشي دغري بتصير شي. Okay they're down. رجعوني على فكرة. كيف انا مش فاهمها يا system انه كيف برجع الحق لك. الموتور اللي معك كتير احسن من معي. بفكر كمان ال physics شغال منيح باللعبة يعني. انا two guys, two fat huge guys sitting on one motorcycle. Oh damn! السيارة تفتح بنزين عشان تضل معك، يعطيك cover. عم بعمل block، ايش اسمه، road block. انا على اليمين. وين رايح؟ في تسور داري. قتلت كم من نهاج، ما البوليس ما حكاليش اشي. بالضبط ابصر شو. Perfect. هذا الموتور لازم اسرقه، شايفه؟ ايه. اسمه. It's gonna be slow motion. Okay, I don't care how, but you did it, Joe. The funds are on the way. ايش هذا؟ ايش؟ نفس اللي معي. بدك اجيبه؟ لا لا نفس اللي معي، فكرته اسرع من معي. هذاك اللي كان اللي كنت راكبه عامل له register؟ عندي واحد. Okay. اصفر full، بس الشيء يمكن هو نفسه. الله اعلم. بدك اجيبه هذا؟ لا لا بقول انه عندي بالكراج بطب اوتوماتيك. Okay. شو استويت؟ انا انا كمان. طب. نضرب هيك. ايش توصل لل اعمل ديليفري انت؟ لا دليفري. ايش؟ كيف قمت هيك بتعرف عمل moonwalk تبعت. طيب.